يعني كل ما ارتقى منا شهيد الإسرائيلي عم ينبسط، وفي جهة تانية عم تنبسط، هن المسلحين بسوريا. عم نشتغل مشان ناكل خبز بس. بدي افهم بس انا شو عملنا له؟ بدي افهم لهالكلب لهالندل شو عملنا له؟ لك واطي، طول عمره واطي، ولا صار زلمه علينا. هلا نسي حاله مين هو؟ نسي حاله مين هو بس. هلا صار زلمه علينا. هوني اطفال عمال عم تشتغل، عم تطلع قوتها مشان تعيش، عم يستهدفنا بالطيران. هذا زلمه، هذا رئيس، هذا كلب، هذا حقير، هذا ندل سافل. وين نحن؟ شو ما نحن اخذنا سراقب وعم نكزدر بسراقب، انتوا وين اللي هربتوا؟ ايه لحشت 4. الله أكبر، داريا قصف بالبراميل المتفجرة على المدينة. الله أكبر. وهيدي نحن هلا كمان بحلب، بس هيدي الباصات الخضراء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا العلم، شوفوا شوفوا مين في معنا محيسني. هودي رجال الجيش العربي السوري. قلت لي بدك تقعد هون بدك تاكل كباب، سيح سعد الله الجامعي، مش هيك؟ وعم تبكي يا أهل حلب، أتينا يا أهل حلب. قلت لي منارات الشام، ها، وهيدي منارة هون. السلام عليكم ورحمة الله. وهيدي هلأ نحن بالعصفورة ورايحة تعملكم طيورة. هيدي العصفورة في ناس لا بيرفع معهم لا التراكس ولا الباص الأخضر، فما بينفع معهم إلا العصفورة. تجمعوا لكم بإدلب والله، لحتى هيدي تصيروا تتذكروها هيك وتشوفوها بالمنام، بالمنام لحتى تشوفوها. طلعوا ما أجملها، هي هيك عصفورة بس بتنزل شغلات كتير حلوة، بتعملكم هيك مثل بابا نويل، ها، وبتعملكم عيد ميلاد، وبتعملكم مفرقعات ليلية. أهم شيء المفرقعات الليلية، تأتيكم مثل الكبة بصينية، عرفتوا؟ والله بدها تجنن هيدي. لا خواريف ولا أبو خواريف، لا محيسني ولا جد لمحيسني. جايينك هيدي، ها جايينك، ما بينفع معكم إلا هيدي العصفورة. والله إلها ذكريات هالعصفورة وراح تتذكروها كثير. يلا سلموا، ماشي يعني، باي.